السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما باحسن حال. بصوا بقى، ده كنت عامله محشي من بالليل، فايه طلعته من التلاجة عشان احط قطعتين اللحمه دول، احطهم تحت هنا. وسعت لهم مكان، طبعا الميه دي نازله اصلا من المحشي. تمام، احطهم واغطيهم بقى بالمحشي اللي على الوش ده، عشان ايه؟ تاكلوا احلى قطعه لحمه في حياتكم. بتبقى زبده كده واخده من كل الصوص بتاع المحشي، بتبقى طعمها مختلفه جدا. بصوا بقى، حطيتها. هقوم بقى ايه؟ رص المحشي ولا كأني في اي حاجه حصلت. اللحمه لازم تكون مستويه، مش مستويه للنهايه، لا مستويه يعني ايه، النص سوا، او حسب انتوا ما انتوا بتحبوها دايبه بقى ولا لا. تاخد تسويه المحشي عادي، بس بتبقى طعمها مختلف، بتبقى طعمها جميل يا جماعه. عارفين طعمها حلو قوي. هرص بقى كميه المحشي بتاعتنا دي عشان ايه؟ اشربه بقى من شوربه اللحمه واغطيه وادخله الفرن. بصوا بقى، انا غطيت المحشي اهو. بحب بقى احط طبقه الكرنب دي على الوش، بحيث ان ايه، المحشي بتاعنا ما يبقاش ناشف بالطريق، وفي الاخر خالص انا بشيلها. بصوا بقى، شايفين؟ اتغطت اهي. هنحط بقى الشوربه الاول، وبعد كده ايه، ندخلها الفرن. دي الشوربه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مش هتاخد شوربه كتير طبعا، عشان ايه؟ المحشي ننزل ميته، بس بنحطه حوالي كده 3 كبشات، عشان الكرنبيه بتاعت الصيف غير الشتا، بتحتاج تستوي اكتر. بسم الله الرحمن الرحيم. دي كده 4 كبشات. هنهزها بقى هزه، لو محتاجه هنزودها كده. نحط كمان واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شايفين الشوربه عامله ازاي؟ ما شاء الله، بألف حنة. تهيألي كده خلاص، اخر واحده وشكرا. دي زياده بقى ايه، مش احنا بنحبها مستويه. بصوا بقى، بحب اجيب العظم ده ايه، مع الماسوره ديت مع الشوربه، بتخليها جميله ان شاء الله. تمام كده. احنا بقى هنغطي الطبقه اللي احنا كنا حاطينها دي، ندخله بقى الفرن بقى الفهنه. لما يطلع ان شاء الله هبقى اوريكم بقى الغدا كله. بصوا بتلاقي كده كده خلاص. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.